السلام عليكم الاخوان. بونسوار اشوس، مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اون لي كينتي. دونك جينا كما صارت العاده باش تشوفوا الكينتي تاع غدا اللي غيكون في رينيون ان كورس 3 مع 3 و4 توقيت ديال فرنسا، دونك الوحدة و4 توقيت المغربي في التيران اللي هو سان كلود 2100 متر كوردا غوش. دونك اون كومونس نوتر كينتي افيك لو. قبل ما نكومونسيو الكينتي ديالنا تاع غدا ندويو على ديال اليوم كان فافوري راه عندكم في اليوتيوب. دونك حنا في الطويل كانوا عندنا لي سات بروميي كانيس بسبب بهم اللي جاو لقدام، مي فرقناهم جبنا بونيس 3 ما لعبناش بزاف ديال اللعب في هاد الكينتي. حيت تعرفوني كنشم الكينتي فافوري، كنلعب بلا باز و كندخل وراها لا باز اللي لعبنا بها اليوم هي 13 1 3 5. دونك اكس ودخلنا جبنا غير البونيس 3. دونك كينتي ماشي شي كينتي اللي غادي نغامرو فيه باش نشدو غنتبعو الخلاص، عرفنا فافوري رجعنا اللور كما كنديرو ديما. دونك اون كومونس نوتر كينتي دو دومان اللي غادي نغامرو فيه غيخلص راه البلاكا، تعرفوا ديما كاين الخلاص. جابوا الله هو هذاك، ما جاش راه هو هذاك. Donc on commence notre quintet avec le numéro 1, c'est Letis Marvel. L'entraîneur c'est Lios, le driver de Pormel. Donc on garde 6 ans, 5 kg تاع تقل. La corde 6, عنده 9e 10e بعد la rentrée. قبل منا عنده premier 2e 9e 2e et premier. Donc بالنسبة لي هاد العود كان رونطري، فاش دار لا رونطري ديالو دار 10e موراها دار 9e الى رجع لا فورم ديالو بوسيبل يجي وغادي ناخدو لكم في attention. Donc le numéro 1 c'est pour attention. Et on continue avec le numéro 2, c'est Combermer. Donc l'entraîneur les bod, le driver Théo Bachelo. La même chose من بعد لا رونطري عنده 12e في 10e، قبل لا رونطري عنده premier 6e 13e 2e et 3e. بالنسبة لي هاد العود كيبقى خاسر مع 13 هنايا. دونك وتقبل لا رونطري ديالو ضربو 13، دونك بور موا نقتلو سي مور. Et on continue avec le numéro 3, c'est Narcos. La corde 4, mal de 4 ans, 59 kg تاع تقل. L'entraîneur Jean-Pierre Gauvin, le driver Forest, عنده 2e 13e 6e 4e. دونك بالنسبة لي هاد العود تحسن، كان صراحة كان قبل 2020 بريمي دوزيام بريمي مورا جا دار 4 6 13. هنا في بارطون كما كنشوفوا بلاصه، وهنا في واحد الكينتي اللي دار فيه صراحة مزيان ب60 كيلو، ضرب فيه المانيفيكو شمساباد. دونك بور موا ما غاديش نقتلو وغناخدو لكم كطوكار. دونك لو نيميرو 3 c'est un tocard. Et on continue avec le numéro 4, c'est Halipon, غيمشي في la corde 5, on garde 4 ans. L'entraîneur Gravar, le driver PC Bodo. بالنسبة لي هاد العود عنده 13e 6e 2e في لا ميزيك ديالو من بعد لا رونطري. دونك 3 الكورسات وباقي ما رجعش لا فورم ديالو اللي يقدر يجي في الكينتي نتاعو كما كنشوفوا. غدا واش يرجع لا فورم ويبان واش ما يجيش في خطره. دونك كتبقى عليه واحد علامة استفهام كبيرة وغادي ناخدو لكم في attention. Donc le numéro 4 c'est pour attention. Et on continue avec le numéro 5, c'est l'indomptable. Donc l'entraîneur de la Cher Sanchez, le driver Paisley, femelle de 6 ans 58 كيلوغرام ونص نتاع تقل، عندها premier 11e 4e premier في لا ميزيك نتاعها. دونك بالنسبه لي هاد الفيميله صراحه راه صحيحه، ريكلامي ضربه كاريات غاديه مع الكاتيجوري ديال شيك بوين شارلي. هنا فين دارس 11 اللي هي واحد كاتيجوري صعيبه الى هادو. دونك ضربه ناركوس ضربه الكترون 2 مرات والمانيفيكو مالغري هاد الخساره مع ناركوس. بالنسبه لي لو نيميرو 5 ولا كورد عنده معكسه، غادي ناخدو لكم فافوري. Donc le numéro 5 c'est un favori pour moi. Et on continue avec le numéro 6, c'est El Magnifico.
Donc l'entraîneur Smaga, le driver Demero, la corde 10, on garde 6 ans 58 كيلوغرام نتاع الثقل. دونك بالنسبه ليا من بعد لا رونطري كندير 11 14 15 وداروا 6 دابا، يعني يقدر يكون رجع لا فورم نتاعو مالغري هنا خسر مع ناركوس، مي نقصوا ليه كيلوغرام ونص على هاد الكورسه اللي خسر فيها مع الناركوس. هنا كان يلا رجع لا رونطري ديالو، وقبل لا رونطري كان واحد العود صحيح كما كنشوفوا. دونك بالنسبه ليا لو نيميرو 6 غدا غناخدو لكم ك اوتسايدر. دونك من بعد ما خدينا لو نيميرو 6 ك اوتسايدر اون كونتيني افيك لو الكورسه راه صعيبه وواعره غدا عاوتاني، ديما البلا راه صعيب. Donc on continue avec le numéro 7, c'est Terrano. Donc l'entraîneur X7, le driver Hardwin, la corde 9. عنده 8 سنين، premier deuxième troisième deuxième deuxième troisième deuxième، كيعشق يدير لاريفي نتاعو كما كنشوفو. هنا 5 بارطون، هنا 12 بارطون، هنا 13 بارطون، هنا اريكلامي، هنا 9 بارطون، وهنا 6 بارطون اللي غادي يشوفو غادي يقول عاود يعشق الربح. مي بوسيبل غدا ما يبانش معاهم، راه بحال قلتو برومي اونديكاب نتاعو، وغادي ناخدو لكم ك طوكار ما غاديش نقتلو في خطره. Et on continue avec le numéro 8, Electron Libre. Donc l'entraîneur Escoder, le driver Kratis, la corde 12, on garde 6 ans, un de deuxième, troisième, neuvième, cinquième, 16e et deuxième في la musique نتاعو. دونك بالنسبه لي هاد الويت كيبقى خاسر مع 5 و 3 كما كنشوفو، وداير التيران اللي هو 5 لود، داير فيه تروازيام. دونك 5 لود كيشبه لها التيران تا هو راه تقيل. هنا خاسر مع الخمسة ورابح المانيفيكو. دونك بور موا هاد العود غدا على حساب التيران اللي غادي فيه اللي هو تقيل غادي ناخدو لكم ك اوتسايدر. Le numéro 8 c'est un outsider. Et on continue avec le numéro 9, c'est Cariat. Donc la corde 3, 56 kg ونص نتاع الثقل، on garde 5 ans. L'entraîneur Fred Rossi, le driver Moulin Mel. Donc premier 5e 5e 4e 13e في لا ميزيك نتاعو. هاد العود هذا صراحة هنا كما كنشوفو كوردا دروا شونتي اريكلامي راه ضرب الراس، هادشي ملي عقلت عليه كنجاوب ويامبر وراكنا عليه مزيان صراحة عزيز عليا هاد كاغيات. هنا كيبقى خاسر مع الخمسة في اريكلامي 2000 مترو كوردا غوش. دونك اريكلامي توجور اريكلامي، هنا ضارب المانيفيكو وهنا خاسر مع مانيفيكو كما كنشوفو. دونك بور موا كاريات غدا غادي ناخدو لكم ك اوتسايدر مع صحاب لو نيميرو 9. Et on continue avec le numéro 10, c'est Shamsabad. Donc l'entraîneur Prodom, le driver Barcelona, la corde 2 عنده غدا 7e 13e premier 7e في لا ميزيك نتاعو. دونك بالنسبة ليا هاد شمساباد كان مجرى جاري من شهر جوج هو كيجري صراحة. دونك تشوفوا المزايا والخصائص ديالو، كيبقى رابحو الناركوس ورابحو المانيفيكو في هاد لاكورس الاخرى نتاعو، مي راه مشى معاهم 58 كيلوغرام تاع الثقل، غدا غيمشي ب 56 كيلوغرام ونص. هنا ب 56 كيلوغرام ضربو بايدواي و مانسن. دونك غدا انا نقتلو. دونك لو نيميرو 10 سي مور. Et on continue avec le numéro 11, c'est Manson. La corde 1 عنده غدا 56 كيلوغرام ونص نتاع الثقل، on garde 6 ans. L'entraîneur Boutin, le driver Thomas Ron. Donc 6e 2e et 2e premier 3e 5e 3e في لا ميزيك نتاعو. دخلوا نشوفوا المزايا والخصائص ديالو. هنا 7 بارطون في الصابل فيبري، هنا توجور الصابل فيبري غدا راه عندنا الغازون صابل فيبري. دونك هاد العود من الصابل فيبري جاي التيران د الغازون، واحد التيران اللي هو ثقيل بور موا نقتلو حتى هو غدا نضيفو على 10.
Et on continue avec le numéro 12, c'est Madjon Twist. Madjon Twist. Donc la corde 15 عنده غدا. On garde 8 ans. Le driver Gisler, l'entraîneur Gisler, le driver Nobili. Donc 5e premier et 9e في la musique نتاعو. هنا لاكورد دروا في شونتي دار 16 اللي هو تيران كي كومبون. هنا بيس صابل فيبري. هنا توجور بيس صابل فيبري بيس صابل فيبري. ملي جا الكانسير مير في لاكورد غوش لي فحال غدا عنيس عندنا لاكورد غوش خسر مع السانك اي لويت. دونك بور موا عاود يبقى ما يخلعنيش غدا ومكتب في لاكورد غادي نقتلو. نقدر نكون غدا مختلف مع بعض الصحافات مي بالنسبه هذا هو اللعب اللي بان ليا انا اللي بان ليا يتلعب راه كنخليه اللي بان ليا نقتلو راه كنقتلو ما كتهمنيش عنده برومي ولا سانكيام داك اللعب الباج دار ما كنلعبوش انا. On continue avec le numéro 13, c'est Baidouai. Donc l'entraîneur découse, le driver le maître, la corde 14, on garde 4 ans, باقي فرخ صغيور. عنده دوزيام سيزيام في لا ميوزيك نتاعو. ساتيام اي برومي. حساب لونطرينور ديالو اللي هو ديكوز راه واحد لونطرينور اللي مزيان مالغري هاد لاكورس راه في الصابل فيبري ضرب فيها الان ومجموعة الخيول اللي هي مزيانة. هنا كذلك شمسابات المانيفيكو مانسن. هنا خسر مع مانسن في الكوردا غوش مي كانت الصابل فيبري. غدا كورسا نتاعو غادي تكون في لاكورد غوش في الكومبينغ. دونك كنرشح هاد العودة هداك فافوري على حساب لونطرينور ديالو و الدرايفر ديالو. دونك لو نيميرو 13 c'est un favori pour moi. Et on continue avec le numéro 14, c'est Dragonette. دونك الدراكونيت الاخوان كما كنشوفوا لونطرينور روسي لو درايفر كريستوف سوميو لاكورد 13 عنده 14 5 برومي 6 9 في لا ميوزيك نتاعو. هنا كيبقى خاسر مع بايدواي في البيست صابل فيبري. هنا مارسي فيفو توجور صابل فيبري. كان سيرمير في صابل فيبري رابح ب 65 كيلوغرام في اريكلامي. هنا في الكوردا غوش ناش بارطون ضرباتو ارغيرون. دونك بور موا غدا غادي ناخدوك في اتونسيون. نيميرو 14 سي بور اتونسيون على حساب كريستوف سوميو. هذاك الجن راه صراحه النعجه بغا يجيبها راه يقد يجيبها. العود تخسر عليه 12 درهم وصافي. Et on continue avec le numéro 15, c'est Islin Djer. L'entraîneur Smerzak, le driver Gérard Moussi, la corde 8 عنده غدا. دونك العود الوحيد اللي لقيتو غالب السانك هو هاد العود مالغري هاد الكورسه في اريكلامي اللي خسر فيها راه كان رونطري الاخوان كما كنشوفوا ما جاريش تقريبا 4 شهور. هادشي علاش جا وخسر دار نافيام ومشى فافوري مع هاد الكاتيجوري. يعني عود صراحه غدا غيبقى رابح السانك اللي هو لاندوم طابل. دونك جاي من الاريكلامي محقور غيمشي غدا طوكار وغادي ناخدو لكم انا ك طوكار على حساب الكورسه الثانيه ديالو من بعد لا رونطري. دونك لي نيميرو 15 c'est un طوكار pour moi 15. Et on continue avec le numéro 16 Argueron. Donc la corde 11 55 kg ونص نتاع الثقل. On garde 5 ans. L'entraîneur Vermeulen, le driver Maxime Guillon, 5e, 16e, 5e et premier في la musique نتاعو. دونك بالنسبه لي هاد العود هنا سي بارطون في بيست صابل فيبري راه دار 5e. هنا وي بارطون. هنا 16 بارطون ضربوا هاد مانسون بايدواي بيست صابل فيبري توجور بيست صابل فيبري لي بارطون ما كيديروش بزاف. دونك عاود نقتلو وما مبقاش نشوف فيه صراحه على بغاو يجيبوه وصافي. هكا نكونوا ختمنا الكينتي ديالنا الاخوان ونقول لكم بون شونس اتوس. كنتمنى كلشي غدا يقدر يتخلص معايا اللي شفت شي حاجه اليوم بالصحه والراحه
بون شونس اتوس. كان معكم جروب اون لي كينتي. ما تنساوش لي لايك الفيديو ديالنا، بارطاجيو مع صحابكم، والله يعاونكم الاخوان. اللي باقي ما كليك على لا توش ابوني، كليكي عليها وفعل الجرس باش يتوصل بجميع الجديد ديالنا. وبون شونس مرة اخرى.